فرحتنا حلوة جميلة، والليلة الليلة فرحتنا حلوة جميلة، الليلة الليلة فرحتنا حلوة جميلة. حلوة جميل. ايوه والليل الليل صارتنا حلوة جميلة، الليلة الليلة صارتنا حلوة جميلة، الليلة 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 صارتنا حلوة جميلة، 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 الليلة اللي صارتنا حلوة جميل. يعطيك الصحة ماهر. شكرا. شكرا لجمهورنا، شكرا للمايسترو ماجد. بالورود نحيوك ماهر. يعطيكم الصحة، بارك الله فيك. يعطيهم الصحة. جيتهم البارح واليوم بارك الله. بارك الله عليهم، ديما في حاضرين. بالورود ماهر نحيوك، يعطيك الصحة. شكرا ليك وعلى الجو هكا التونسي الحلو اللي عملتونا. بطبيعة ماهر أنت مقيم بفرنسا ببوردو، يعني ولد الجالية نجم نقولوا هكا ولا؟ أنا منهم ومنكم زوز، منهم من الجالية ومن تونس. يعني تفهمهم أكثر وتفهم شنو الأغنيات اللي يحبوها وشنو الجو اللي يحبوه. والله بالطبيعة ثم أجواءهم هما يعني معروفة، كيما يحبوا الجو التونسي، يحبوا يعني اللمة التونسية، يحبوا يعيشوا معناتها الإيقاع التونسي، الإيقاع التونسي يعيشوا. أنا نعرفهم وديما قرب منهم معناتها. ماهر أنت عندك أغنية أشناوي، توا نجم نقول لك أنا شناوي وين تمشي يعني؟ توا شنو المواعيد اللي تستنى فيك مع جاليتنا في الخارج؟ والله ثم عندي عروسة في فرنسا، هذيك كملت ألبوم جديد أنا الحمد لله، وعندي عروض في فرنسا، عندي عروض في المغرب زادة، عندي عروض في ألمانيا. حافلة يعني حافلة حول الله معناتها مع الألبوم هذا تحركت شوية يعني ما شاء الله يعني. يعطيك الصحة ماهر. تحية مرة اخرى من جمهورنا الفنان ماهر الكعبي، يعطيك الصحه، شكرا ليك. الله فيك. تفضل. اذا نواصلوا بثنا المباشر مشاهدي.